العطر اللي معانا النهارده حرفيا مش مجرد عطر، ده زجاجه بتدخلك عالم مليء بالبهجه والفرحه والقوه والانتعاش بشكل غير طبيعي، وبيديك طاقه غير عاديه. والعطر ده بيقف بشجاعه قدام الكبار وبينافسهم بشكل غير عادي. العطر ده بيثبت ان الجمال مش دايما في السعر ولكن في الاثر والاحساس والفخامه اللي بيسيبوا لك هذا العطر. معانا النهارده عطر سي من دار عتيق الكويتيه. تعالوا بقى نشوف ايه اخبار العطر ده ونقول عنه كل حاجه. تعالوا بينا نبدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في فيديو جديد مع محمود النجدي. ولا يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاه والسلام. اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب منك يوم القيامه. وبرضه مش عايزين ننسى اخواننا في فلسطين، في غزه وفي العراق وفي اليمن وفي لبنان وفي جميع الدول المستضعفه. لازم نفتكرهم دايما في دعائنا، وما ننساش دايما ان احنا ندعمهم باي شكل من الاشكال، وده واجب علينا مش مجرد حاجه احنا بنقولها. وبرضه احنا ما زلنا مقاطعين وباذن الله النصر قادم لا محاله. زي ما قلت لكم كده معانا النهارده عطر سي من دار عتيق الكويتيه. طبعا العطر ده حجمه 200 مللي، تركيزه تقريبا اودو بارفان، وسعره $45. وطبعا حط تحت السعر ده مليون خط، لان العطر ده اول ما شميته حتى في الانبوكسنج اللي انا كنت عامله اول حاجه فكرني بيها فورا عطر سلطاني من العربيه للعود. طبعا ده من اجمل وافخم وارقى العطور اللي انا استخدمتها على مدار رحلتي في عالم العطور. وطبعا العطر ده جبت منه اكثر من نسخه، ولكن النهارده قصدت ان انا اجيب النسخه ال 200 مللي عشان خاطر تكون مكافاه لنفس النسخه اللي معانا 200 مللي. طبعا العطر ده واضح جدا ان الجوز بتاعه بدا يغمق شويه، لان العطر ده بقاله معايا فتره وتعتق بشكل جميل جدا. ولكن ليه جبت العطر ده؟ لان زي ما قلت لكم ان العطر ده مجرد ما فتحت الغطا بتاعه وشميت الاتومايزر على طول فكرني فورا بعطر سلطاني من العربيه للعود. نفس الفايب بطريقه غير عاديه، يمكن من الاتومايزر مش بشكل واضح، ولكن لما هنرش العطر دلوقتي هنشوف ازاي العطرين دول فعلا شبه بعض بشكل غير طبيعي. تعالوا بينا نرش عطر سي ونشوف ايه الاحساس اللي بيوصل لك اول ما بترش هذا العطر، وبعد كده هنرش عطر سلطاني ونشوف ايه الفروقات اللي ما بينهم. بسم الله كده، تعالوا بينا نرش. بسم الله. اتومايزر يعني بخاخ، حاجه كده تستحمى بيها. الله الله على الجمال والفخامه والحلاوه اللي بتشم من هذا العطر. العطر ده حرفيا يا جماعه بيسعدني اول ما برشه. طبعا اول حاجه بتشمها دفقه قويه جدا من الحمضيات الجميله الفخمه من البرجموت بشكل فعلا جميل جدا وراقي، يعقبه على طول ريحه فلفل اسود، ولكنها مش ريحه الفلفل المؤذيه النفاذه اللي موجوده في بعض العطور اللي فيها شيء من الصناعيه. العطر ده مش صناعي ابدا ابدا، ولكن هنا نوتة الفلفل بتديله نفاذيه وفوحان وقوه غير طبيعيه. بعد كده بتشم بعد ريحه الحمضيات مع الفلفل البسيطه دي ريحه كده عنبريه جميله جدا بتعزز وبتدي العطر ده فخامه غير طبيعيه. وبعد كده بيستقر على نوتة الهيل. نوتة الهيل انها اي عطر فيه نوتة الهيل يا جماعه بيخليه عطر فخم وراقي وجميل، ولكن بغض النظر ان نوتة الهيل دي نوتة هابليه قويه، ولكن العطر ده رشيق وفخم للغايه. ففعلا العطر ده اول ما برشه حسسني فورا بجمال وحلاوه عطر سلطاني. طبعا هرش دلوقتي عطر سلطاني وبرده نشوف الفروقات ما بينهم وايه الانطباع اللي بتاخده اول ما بترش هذا العطر. بسم الله. طبعا برضو مش هنعرف نتكلم على الاتومايزر بتاع العربيه للعود. الله الله، الفرق الوحيد اللي بتحسه في الافتتاحيه النوتة البودريه الناعمه الجميله اللي موجوده هنا في عطر سلطاني بسبب نوتة الايرس، ولكن بعد كده بتختفي وبنوصل لنفس التدرج العطر تقريبا اللي موجود في عطر سي. برضو بتشم هنا حمضيات قويه جدا مع نوتة بسيطه من الفلفل الاسود، مع يعني قلب من النوتات العنبريه الجميله، وبيستقر هنا على نوتة الهيل. نوتة الهيل زي ما قلت لكم كده نوتة فخمه وقويه ورشيقه. زي ما قلت لكم هنا العطر هنا حجمه 200 مللي وسعره $45. هنا العطر حجمه 200 مللي وسعره $125. طبعا انا بقول لكم الاسعار دي بعد خصومات ال 50%. هنا في خصومات 50%، هنا الخصم بسيط جدا. طبعا العطرين زي ما قلت لكم هنا العطر هنا تعتق واداؤه اصبح قوي جدا. هنا العطر اول ما فتحته تقريبا اداؤه كان مشابه لعطر سلطاني بعد ما تعتق. فانا بالنسبه لي الافضليه والاختيار دايما هيكون عطر سي من عتيق، ولكن ده لا يمنع ان انا بحب هذا العطر وعنده منه برضو اكتر من زجاجه باك اب. ولكن بصراحه بعد كده هحتفظ بالزجاجات اللي معايا واسيب منهم كده جزء، ولكن لو هشتري تاني عطر سي، لان العطر ده فعلا اثبت لي قد ايه انك انت ممكن تكون سعرك مش اعلى حاجه ولكن بتنافس عطر كبير وفخم وانيق زي عطر سلطان. وطبعا قلت لكم مع فارق السعر الاداء متقارب جدا جدا جدا. نرجع بقى للعطر بتاعنا ونتكلم عن نوتاته كده باستفاضه. زي ما قلت لكم كده لما بترش العطر بتشم ريحه قويه جدا من الحمضيات من البرجموت، وفي نوتة اللبدمون بتديك نشاط وحويه بشكل غير طبيعي. تيجي في قلب العطر فيه هيل وعنبر وفلفل، نوتات كلها دافيه وجميله ونوتات كده تابليه، ولكن النوتة الحمضيه هنا شايله هذه النوتات التابليه بشكل رشيق وفخم. انت هتحب جدا العطر اول ما بتشمه. قاعده العطر بقى فيها مسك وخشب الصندل ومرمريه وعنبر، تقريبا نفس القاعده العطريه بتاعه عطر سلطاني بشكل فيه تقارب كبير جدا. طبعا القاعده دي فيها نوتات عميقه وغنيه وفخمه بتدي العطر ده ثبات ونفاذيه بشكل غير طبيعي. طبعا انا تجربتي الشخصيه لهذا العطر كان فوحان العطر ده من اول ما استخدمته لا يقل فوحان عن ساعتين، والثبات لا يقل عن 6 أو 7 ساعات. طبعا ده قبل ما يتعتق، ولكن شايفين انا لسه جايب العطر، شايفين استخدمت منه قد ايه؟ يعني تقريبا
يعني قرب ربع زجاجه. فطبعا انا بستخدمه بشكل كبير جدا ومستفيض، لان ناس كتير جدا طلبت مني في الكومنتات لازم تراجع عطر سي، لازم تراجع عطر سي. فبصراحه انا كنت عامل هذه المراجعه، ولكن انا ببقى عامل جدول زمني لنزول الحلقات، ولكن استجابه لرغباتكم بحاول انزلها في اقرب فرصه ممكنه. طب العطر ده يستخدم فين؟ طبعا انا كنت بقول ان عطر سلطاني ده يستخدم في المناسبات الفخمه في الصيف، لان طبعا العطر غالي وبرده اداؤه ما بيكونش اقوى حاجه الا لما تستخدم منه شويه عشان خاطر يتعدى، ولكن بسبب السعر الخرافي لهذا العطر الجميل انا شايف ان ده هيديك معادله اكثر من رائعه. ينفع تستخدم العطر ده في جميع فصول السنه في الاستخدام اليومي، هيديك بصمه غير طبيعيه انك انت راجل فعلا مميز، وحاجه جميله جدا. طبعا يفضل يستخدم في الصيف وفي الربيع في الاجواء اللي هي فيها شيء من الحراره، ولكن في الشتاء بصراحه انا ما استخدمتوش في الاجواء البارده، ولكن اعتقد انه هيكون مميز جدا. فده يستخدم في جميع فصول السنه، يستخدم للمناسبات الفخمه او المناسبات العاديه، يستخدم لمكان انت حابب انك تسيب لنفسك فيه بصمه مميزه الناس تفتكرك بيه. اكيد العطر ده هتسيب لك اثر عطر غير طبيعي. العطر ده لما بتعطر منه واضح قد ايه انا استخدمت منه كميه كبيره جدا. مفيش مره تقريبا احط هذا العطر الا لما لازم اسمع منه اطراءات. مره كنت حاطط العطر ده وانا في مكان شغلي وقعدت تقريبا فيه فوق ال5-6 ساعات، دخل عليا حد وبيسالني ايه الريحه الفخمه الجميله الراقيه اللي انت حاططها دي. طبعا واضح جدا ان العطر شرقي ولكن بطابع حمضي غربي برضه جميل جدا، ولكن واضح فيه النوتات الشرقيه من العنبر والنوتات التابليه من الهيل والفلفل الاسود. عشان كده فعلا انا شايف ان العطر ده جوكر بمعنى الكلمه، فعلا هيرفع راسك وهيديك بصمه جميله جدا. الفرق الوحيد اللي بينه وبين عطر سلطاني زي ما قلت لكم كده في المقدمه النوته البودريه من الايرس اللي موجوده في عطر سلطاني، ولكن الاثنين يشابهوا لبعض بشكل غير طبيعي. فده يعتبر اول بديل الاقيه لعطر سلطاني، وكان نفسي فعلا الاقي حاجه تشابه عطر سلطاني، لان العطر ده فعلا عزيز عليا جدا، ليه معايا ذكريات جميله جدا، وهو فعلا من العطور المميزه اللي انا لازم لما تخلص اجيب علبه غيرها. فالعطر ده بصراحه اغناني ان انا اجيب عطر سلطاني، لان الفرق في السعر كبير جدا. وبسبب كل هذه المميزات انا اقيم العطر ده وادي له 9.5 من 10، لانه فعلا عطر يستحق كل جنيه بيدفع فيه. وبصراحه شالوا الهاله الفخمه من الباكجنج الفخم جدا، ولكن برضو العبوه 200 مللي من العطر السلطاني معموله في باكج كرتون عادي. هنا الباكج بتاعه برضو بسيط جدا، ما فيهوش اي نوع من انواع يعني الفخامه، حاجه جميله جدا ولكن برضو شيك. هنا الليبل ذهبي في اسود ومكتوب هنا اسم العطر سي. تقريبا هو باكج واحد لكل عطور عتيق، ولكن بيغيروا هنا، بيحطوا ليبل هنا لاسم العطر. فزي ما قلت لكم كده ان العطر ده محاكي في حاجات كتيره جدا، سواء في الباكجينج او في النوتات او في الاداء او في كل حاجه العطر سلطاني. فعشان كده انا اقيم العطر ده ب9.5 من 10 بشكل مرتاح جدا. وبكده اكون قلت كل حاجه عن العطر الجميل المميز الراقي اللي ناس كتير جدا طلبت ان انا اعمل له مراجعه. اتمنى الحلقه تكون عجبتكم واستفدتوا بيها. يا ريت اللي ما اشتركش في القناه يشترك عشان يوصل كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.